اجى احمد من بغداد جاب لي سترة من الافراد وحلوة للركبة، وردانها جازيات دي، بيها 16 دقمة و14 هي بياختها صاعدة لذاني. قلت له ابويا هاي شنو هي؟ قال ابويا هاي سترة البسها. قلت له ابويا هاي سترة ما تلبس، هاي هذا تموز. قال شو القصة ابويا؟ البسها، هاد تشوف العالم كلها لابسة، ويا يلبس سترة هالايام يصير شيخ. قلت له ابويا ادري امنت بالله، بس هذا تموز يا ابن عليك. قال دلبس البس، هي كلها شيخة ضلت عليك، دلبس واسكت. قلت له ابويا بقصيدة، قلت له يا ابن تخيل عندك استر علي، السترة ما البسها ابد قطعية، السترة ما البسها يا ابني بتموز، اخاف يصير حالي مثل حال الكوز، اظل انقط عرق من قصتي للبوز، غم ابوك يا ابن على هالتالية، تاليها ابوك محنبط بسترة وصاير شيخ تازة من خلص عمره، يا من شيخة السودة وساحة القشرة، السترة شلون ترهم على الخاتية. هنا الطلاب، السترة شلون ترهم بويا جوها انطاط، السابع بويا هذا مو شهر شباط، هذا مو الشيخة سربته وضراط، الشيخة موش بالسترة يا فندي، اتركني بويا احمد ونعلي الشيطان، تريد الصيف خلصة انضح وعرقان، الشيخانة علي من ماكو عند اخوان، علي من بالطو وتقول سدريه. بويا البالطو بالصيف كلش عيب، مثل قبوط يسحل بيه 100 ييب، من هذا الحكم وطلع بيه شيب، الشيخانة علي من على الواوية، تالي عمر قبوط يقش للقاع، عمر اللي ياخذ الله بساع كون بساع، يا ابني شفت واو شاخلة على سباع، الدنيا موش عدلة اصبحت ملوية، خربانة الدنيا اللي بيها شيخانة، للركبة سترته وشني يسدانه، تاريخ الزلم انتهى ميحانه، اظل العب بكيف تيخ وبيه. احمد قال بويا الشيخة دبت عود، البس بالطو واكسبها بالفرهود، ما الزلم عندنا وانت الموجود، مثل شيخة الرقة على البردية. المرة قالت الشيخة حلوة خالة عليك، وهي كلها شاخت، كان تهش بيك، إذا ما تلبس السترة صدق بعد ما حاكيك، أريد تصير شيخ وتقطع الفيه، تقل مرته شيخ وعلى تقص عليه، مني الغيبة والمنقود ما تحميه، عجيبة بني آدم داخ مدري بيه، الحمولة راس إلها مالها مية، الحمولة راس إلها مالها ستروس، بس شيختنا صارت قشمرة بفلوس، أصبحت قرعانة من كذا عد الطوس، بس تقول طاسة تصير حربي. قلت لهم السترة ما البسها هاي، اذا لبسيتها اخذ مهفة وياي. قالت لي ام احمد خوش عد راي، خرب هالراي، اخذ لك كرتونة وياك مطوية، اخذ لك كرتونة وصير بالكوسر، وظل هفع لروحك من تحس بالحر، يا من شيخة السودة ويوبكم اكثر، اصيرا مضحكة للعرب جمعية. بالكوسر كذب ما ظن خلوني، العرب شيوخ كلها وخاف يولوني، ما اريدن الشيخة لا تورطوني، مثل الشيخة تعذي بعد نويمية. هالايام الكوسر يقعدون فيه 16 وهو متر، يعني ناس على ناس. ما بي ادافع لو وصلت الباب، ام سابق ركض تركض لواعي بشعاب، يا الشيخ منهم يا هو الكذاب، وانا الكذاب اقرا 100%. انا صخمت وجهه وصرت حداد، اخذت الشيخ قوة ببالطه وفراد، من هاي السوالف كافي بس نعاد، المزور الشيخ نعرف ماضيه، المقرود مثل الشيخ تشده، الشيخ لا لابوه ولا هي اليده، بس مقرود هو عقل ما عنده، عنب يدور بزور الحفيشي، العنب موجود بس مو شانه فلاحة، والعنبر نعرفه بعوده ورياحه، بس السوق غلى البصل ذاك اليوم، حقها لو بكت سلة التفاحة، حد رسلت البصل اصبحت مرمية، حد رسلت البصل مطشر التفاح، البقال ذبها مكرم الفلاح، فشل خاف من در وارفع المرواح، واقول لك هذا حب وهذا داري، الحنطة محمرة، الحنطة الحمرة مبينة صب ذيك، ومبين الدياية من فحلها الديك، ترى كريم وربعه ذول عمي هيك، بالسابع لابس قبوط وصايه، بالسابع لابس قبوط وصايه، بالسابع لابس قبوط.